وسهلا فيكم في مطبخ سنو وايت. اليوم صارت أشياء غريبة بمطبخ سنو وايت. تابعوا الفيديو للأخير، راح أعمل لكم حلا كتير طيب. ما هذا يا سنو وايت؟ هاي طنجرة مشان أعمل فيها حلا الكاسترد، ولكنها كبيرة جدا. سنو وايت هذه أفضل. صحيح، هاي تناسب أكتر. شكرا. يلا يا أصدقائي خلينا نبدأ. مكوناتها كتير بسيطة. صب الحليب، بنضيف حليب بودرة، ممكن نستغني عنه. بنضيف السكر حسب الرغبة. ومسحوق الكاسترد، شايفين شو مكوناتها سهلة وبسيطة؟ هلا بدنا نحركهم على البارد. صار لكم. وايت، هل أنت على ما يرام؟ طيب نسيت، راح استخدم المضرب الصغير. هكذا أفضل. بعد ما حركنا كل المكونات على البارد، هلا راح نحطهم على النار. بنحرك لحتى يتمازج الخليط. شفتوا كيف يتماسك؟ وهيك بيكون صار جاهز. وهلأ بدنا نصبهم بالزبادي. بدي زينهم بالفريز، وممكن نزينهم بأي نوع من الفواكه أو بالمكسرات. شو حلو منظرهم. بدنا نحطهم بالبراد شوي لحتى يبردوا. هيا يا سنو وايت، نريد أن نأكل الكاستر، يبدو شهيا. وبهيك بيكون خلص الفيديو. إن شاء الله يعجبكم. لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب. مع السلامة.